بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 46 سورة التوبة من الآية 34 إلى الآية 58. يقول المؤلف حفظه الله: قوله تعالى: يكنزون أي لا يؤدون الزكاة. قوله تعالى: كتاب الله أي اللوح المحفوظ. قوله تعالى: 4 حرم أي حرم الله فيها القتال، وهي ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب. قوله تعالى: النسيء أي التأخير لحرمة شهر إلى شهر آخر. قوله تعالى: ليواطئوا أي ليوافقوا. قوله تعالى: عدة أي عدد. قوله تعالى: ثاقلتم أي تباطأتم وتكاسلتم. قوله تعالى: إلا تنفروا أي إلا تخرجوا للجهاد. قوله تعالى: عرضا قريبا أي متاعا من الدنيا سهل المأخذ. قوله تعالى: وسفرا قاصدا أي متوسطا بين القريب والبعيد. قوله تعالى: الشقة أي المسافة التي تقطع بمشقة. قوله تعالى: وارتابت أي شكت. قوله تعالى: يترددون أي يتحيرون. قوله تعالى: لأعدوا له عدة أي لتأهبوا بالزاد والراحلة. قوله تعالى: انبعاثهم أي خروجهم للجهاد معك. قوله تعالى: فثبطهم أي ثقل عليهم الخروج. قوله تعالى: خبالا أي فسادا واضطرابا. قوله تعالى: ولأوضعوا خلالكم أي لأسرعوا السير بينكم بالنميمة. قوله تعالى: يبغونكم الفتنة أي يطلبون فتنتكم وفساد ذات بينكم. قوله تعالى: سماعون أي جواسيس يسمعون أخباركم وينقلونها إليهم. قوله تعالى: وقلبوا لك الأمور أي دبروا الحيل. قوله تعالى: تربصون أي تنتظرون. قوله تعالى: إحدى الحسنيين أي الشهادة أو النصر. قوله تعالى: وتزهق أنفسهم أي تخرج أرواحهم. قوله تعالى: يفرقون أي يخافون. قوله تعالى: ملجأ أي مأمنا وحصنا. ملجأ أي مأمنا وحصنا. قوله تعالى: مغارات أي كهوفا في الجبال. قوله تعالى: مدخلا أي نفقا. قوله تعالى: يجمحون أي يسرعون. قوله تعالى: يلمزك أي يعيبك. هذا والله أعلى وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.